سلام الله عليكم يا عباد الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وقال: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فما آتيتكم عضوا عليها، خذوها وتمسكوها وعضوا عليها بالنواجذ، أو كما قال عليه السلام. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، الذي هدانا لتوحيده وهدانا إلى كتابه ورزقنا فهم كتابه. فعلينا أن نقوم لإبلاغ كتابه وأحكامه وحدوده إلى كافة البشرية والجان، وإقامته على العالم كله. فإن الله تبارك وتعالى قد اصطفى وقد اختار وقد بعث كثيرا من الأنبياء والرسل، من آدم عليه السلام إلى محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. فكل نبي جاء في قومه وقال: يا قوم ما لكم من إله غيره. فكل نبي دعا قومه إلى إله واحد وإلى رب واحد، وألا يشركوا به شيئا ولا يعبدوا أحدا سواه. فهذا كان دعوتهم. وكما قال الله تبارك وتعالى في سورة الشورى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، والله متم نوره ولو كره المشركون. وفي موضع آخر: ولو كره المجرمون، وأيضا ولو كره الكافرون. فيا إخواني الأعزاء، قد خلقنا الله في هذا الزمان وفي هذا المكان في هذا البلاد لإبلاغ توحيده إلى كافة الناس كما بعث أنبياءه. فعلينا أن نفكر: هل نحن الذين نفعل ما أمرنا الله؟ عليكم ما حملتم، عليه ما حمل وعليكم ما حملتم. فإن الله قد أعطى نبيا فقد أكمل، وقال في حجة الوداع بين الصحابة كلهم: ألا هل بلغت؟ فقالوا كلهم أجمعون: يا رسول الله قد بلغت الأمانة وأديت ما فرض عليك ربك ونصحت الأمة وتركتنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها
لا يزيغ عنها إلا هالك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشار بإصبعه السبابة إلى السماء وقال بأعلى صوته: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد إني قد بلغت، لأن الله قد قال في كتابه: وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. فعلينا أن نقوم لإبلاغ هذا ما بلغ نبينا ورسولنا إلينا. ألا فليبلغ الشاهد الغائب، رب مبلغ أوعى من سامع. فندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا العمل لما خلقنا لإيش مقصد قد بعثنا في هذه الدنيا، فنقوم له إن شاء الله. وفي خطبة آخر سنتكلم من هنا كيف في هذا الهند وكيف في هذا العالم نقوم بوظائفنا إن شاء الله. والسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.